خلينا نشوف إيلي جديدة الجزء الثاني من زيارته لثورة 17 تشرين وين ما كان، ومن بعدها بنشوف أمل طالب شو عملت خلال الثورة. روح. قلنا الحشيش يا خيي، خلونا نعيش، بدنا نحشش. أنا بدي أقول لهم شغلة واحدة بس للمسؤولين، أنا بحبها الأميرة وبدي آخذها غصب عن ربكم، ورح أفتح بيت غصب عنكم لحشوني شيرة. هيدا الجنزير لازم نربطهم فيه الحرامية. هيدا عمي بهيدا الجنزير ما فيك تربطهم كلهم، هيدا أصلا مفتاح البيت. هذا شو جاي تعمل اليوم؟ لك جاي اختن كلهم نزلهم. لا يا سبايدر مان، لا يا حبيبي، لا يا حبيبي، روق شوي. الله معه يا شباب، يا ويلي، أحلى كزدورة، أحلى كزدورة. فيك تفقي لي شو بذرة، تفرجيني أنت كيف تفقي بذر بالمظاهرة؟ فقي أنت. لا أنا ما بفقي. أيوه، انتو شو انتو مع مين انتو؟ بوشينكي، نحن بوشينكي. نازلين نولعها الليلة، بدنا نولعها. الليلة بدنا نولعها. وحدة بدنا نودعها يا ليل كرمالي، تعال روح واتركني معك. البرتغال قادرة تختفي. هاي دير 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 دير، جيبها جيبها معك بارتيز. ملا غول مسيب، ملا غول مسيب، عالتالي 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 عالتالي. غاب الدون فحضر ألف دون، غاب الدون. سيودو. العب. انا رح فل، حدا يقعد محلي. ناطرين الشباب، بدنا نلعب ليخه بالكاسليك، مش قادر والله، مستعجل اجباري فل، ضروري ضروري. انتاج افكار جديدة او فهم افكار جديدة عن الشيء اللي عم نعمله. موضوع رجعتوا تعمقتوا باللي ابدا قصد لتشوف 30,000 متعاقد محرومين من خطابه مثل خطاب الرئيس سعد الحريري، ميل يا غزيل يا غزيل ميل، وميل يا غزيل ويا غزيل ميل، ميل لك ميولي وأيل لك أيولي، وبسقك فنجان قهوة بعمل لك تبولي. نحن بلبنان على المعصرة الشديدة. راجع راجع يتعمر، راجع لبنان، راجع متحلي واخضر اكثر. على امل، على امل يكون راجع لبنان، على امل. نهارك صعب اليوم يا حسان، نهارك صعب. يا ثوار شدوا الحيل وقفنا ابواب التغيير. بس شو في اعرف بس شو عم تعمل؟ هني هلا ما بدهم يفلوا بالرواق، فنحن ما نزحط لهم، بحط لهم صابون، يا هني بزحطوا بالرواق يا نحن ما نزحط لهم. شو عم تعملوا انتم؟ انا بعدني عم فتش على عمتي. ليه انت مضيع عمتك؟ جايب الشباب كلها يفتشوا معك. الشعب يريد عمتو دلال، الشعب يريد عمتو دلال. خليني افل انا وانتم تكفوا تنبشوا علي معي. بدك تفوت معنا بالحراك تعال عمتو دلال. هلا لك ساعتين بتسمع نصها كمان تقول لي بدي فل، جاي تاكلنا راسنا ولا كيف؟ لا انا بحكي معه، انا بحكي معه، ما بضل احكي انا بغوغائيه وتسلط، ها مثل ما عم اقول لك، شباب طبوا لي اياه. لحظة لحظة يا شباب، لحظة لحظة. والله انا ما عملت شيء، لوين اخذيني هلا؟ لك يا خيي لوين بدك تفوتني؟ لك يا خيي لوين بدك تفوتني؟ يا خيي انا هيك، يا خيي شو عملكم انا، شو عملكم؟ بدك تفتش على عمتي دلال ولا لا؟ لك يا عمي وين دلال يا دلال؟ حبيبي.